خبل الولد. بيه. شبيك؟ شكو؟ شنو تضحك؟ شنو تبكي؟ ايش عليك انت؟ لك ما هو شكو، ايش عندك؟ بس قل لي شكو، جاي تشوف شيء نطلع رسائل، شنو تضحك؟ شنو تبكي؟ هي حبيبتي عافتنا على مودي. ها؟ شنو؟ حبيبتي عافتنا على مودي. عفتك على مودك؟ اي. وين قدرت اترجم هاي بالجوجل؟ هسه انا اقول لك، طبيتنا من غير حساب. زين. كانت تخونني وياي. خانتك وياك؟ اي والله. وضح لي. هسه انا اوضح لك. طبيتنا من غير حساب. حبتني وعافتني. يعني انت بكيت لين عافتك وضحكت لين حبتك. اي مو من طبيتها من غير حساب، حبتني، كان رجعت لها من حسابي عافتني. والله ذكي. اي والله. وهيك مشاعرك صارت. هسه ما تسوي تضحك وتبكي سويه. ما ادري كان ازدحام العلاوي على قولتي لبالي. بس ضيمك احسن من ضيمي. ليش؟ استقرار وبيت وقنفات وبردات ومرتك هواية. شو تريد؟ شوف اني يعني قبل سنتين تزوجت. تزوجتها بصراحة هي مو حلوة يعني. ترى غير اخوي انت ترى كل شيء اعرفه انا. يعني زوجتها على مود فلوسها. ادري. طلع لها ورث 200 مليون. ادري. فتزوجتها واشترينا هذا البيت واشترينا سيارة، بس كلهم بعتهن سجاد. ليش؟ يعني سجاد تاكل هواي، حياتها بس اكل، هسه روح لها بالغرفة. اي؟ روح لها بالغرفة راح تلقاها بس تاكل. والله العظيم انا متاكد، هسه انا ما ادري. إيه؟ صار لي ساعتين قاعد يمك، روح بالغرفة تلقاها تاكل. زين شلون يعني؟ مطعم البديع. ايش بيه؟ فتح 16 فرع من وراها. واحد من فرع ببابنا. اي هاي من ورا ال 200 مليون. سجاد يعني او المطعم. إيه. هذا البيت صار بس هو المطعم. ما صار البديع. يندعينا واحنا هسه قاعدين يمه ايجار. حلو. اي يعني هسه انا راضي، خل تاكل. انت شايف بنيه تاكل بالفواتح ويا الزلم؟ والله العظيم ويا الزلم. من شيوخ معقله وهاي قاعد اكون مرة تاكل وياهم؟ مرات، بس مرات تقعد يم الجهال تاكل بالاخير اخير ميز. وسجاد بس شلون ذكية. مو يخلصون؟ وراهم من يخلصون الزلم شو وين يصبون؟ النسوان. تروح تاكل يا النسوان. خرب عرض ايش؟ يعني تفكير. يعني ما ادري سجاد. يمكن بالحكومة مرتك. صوتك جتي. تاكل صوتك. تاكل بينا وتاكل. صوتك جتي. شو سكتوا؟ لازم كنتوا تحجون علي. ترى يعني بالنسبة للخطاب ادري شفاف ما ينشاف. غير تجيبي له شاي مي، غير اخويا جاي يمي خطاب. انا نسيت عايز قابل خطارك ها؟ ليش بابا انا رجلك؟ قومي يلا، قومي لا اكسر ظهرك. يلا قومي. خايف تقوم؟ ايش حكاك؟ تعال الخطاب ساكت، انت ايش حكاك؟ احب الهاي. شنو تضحك؟ شنو تبكي وانت مطلع رسائل؟ ما مطلع فد شيء. يا حبيبتي خانتني على مودي. شو لا شو سكتوا؟ كنتوا تحجون، لازم كنتوا تحجون علي. لا لازم قاعد تحجون علي.